مساء الخير عليكم خوتنا، مرحبا بكم عند مجوهرات الاخوة عمري المتواجد بدائرة دعلي ولاية البليده. رقم الهاتف تاعنا 06 74 65 50 19. مرحبا بكم خوتنا، مساء الخير عليكم. سمحوا لنا خوتنا برك على الانقطاع، نشكركم خوتنا بارك الله فيكم. ادخلوا معنا خوتنا في هذا ال live خوتنا، نشكركم كامل خوتنا بارك الله فيكم، ونسحقوا منكم خوتنا ال partage ال partage بارك الله فيكم قد ما تقدروا. نذكركم أن المحل متواجد في دائرة دعلي بولاية بوليدة. رقم الهاتف 06 74 65 50 19. خويا الياس لاباس؟ والله غير الحمد لله. اصبر اصبر نفتح لك. ايه الله يسلمك. وعليكم السلام ورحمة الله. لاباس الياس؟ والله غير الحمد لله. الزهرة اختي زهرة من اوفى الاوفياء ومن اوفى المتابعين. ايه دخل. ايه اسماء نينا، السلام وعليكم السلام اختي، مرحبا بك. خوتنا طلعوا معنا بارك الله فيكم، وال partage خوتنا ال partage بارك الله فيكم. نشكركم خوتنا جميعكم les américains les gourmettes والسناسل تاعهم. ها شوفوا الله يبارك ما شاء الله، حاجة ما شاء الله خوتنا. ادخلوا معنا خوتنا، خوتنا شوفوا لنا برك الصوت والصورة est-ce que واضحة ولا ما راهيش واضحة، est-ce que الصوت والصورة واضحة او غير واضحة. ان شاء الله. خوتنا تدخلوا بارك الله فيكم. هما القلوب راهم يطلعوا بصح مانيش نشوف خوتنا شحال راكم متابع. السلام وعليكم السلام، مرحبا خوتنا. المحل خوتنا راه في دائرة دعلي ولاية البليده. خوتنا دخلوا معنا جبنا لكم واحد الصوالح ما شاء الله، حاجة شابه، والسومه ثاني ما شاء الله، السومه شابه والسلعه شابه ثاني، سلعه شابه كيما المتابعين تاعنا شابين كاع شابين. ادخلوا بارك الله فيكم خوتنا، اطلعوا اطلعوا معنا اطلعوا. دائما وفي لكم اخي. صح صح اختي الزهرة، زهره من اوفى الاوفياء. خوتنا برك يرحم لكم، شوفونا شحال راكم متابع برك، راهو طالع عندي واحد برك متابع انايا، مانيش عارف شحال راهم طالعين متابعين. الصوت والصورة واضحة، كم عدد المتابعين، شحال من واحد وشحال من وحده راهم تشوف فينا. ماذا بينا يشوفونا بزاف، يشوفونا بزاف ماذا بينا. مرحبا خوتنا، وال partage خوتنا بارطاجوا معنا خوتنا، تعاونوا معنا بال partage بارك الله فيكم. 37 واحد، 37 واحد، لا بأس لا بأس، فيهم الخير فيهم الخير، 37 فيهم الخير خوتنا. شوفوا بسم الله. 47. السلام عليكم خويا، نحوس على سلسلة تاع 7 ملايين وتكون صحيحة وتعمر العين، صحيحة وتعمر العين و7 ملايين. هذا اللغز. هذا اللغز خوتنا. نبداوكم بهذه ال Cartier. من فضلك ممكن نصور مناقيش بنات 10 سنين. خوتنا نديكم بال Cartier، هذه محبوبة الجماهير بزاف يحبوها، هذه محبوبة. ها زهرة بارطاجي دوك يجوا ان شاء الله بارك الله فيك. خوتنا السلسلة والناقش وال gourmette، هذه خوتنا السعر تاعها كامل شحال؟ السعر تاعها 19 مليون و400، 19 مليون و400 ال gourmette والمناقش والسلسله. هاي نوريكم ال gourmette كيفاش تجي باش تشوفوها. ها هاي ال gourmette تاعها صحيحه خوتنا، كاين اللي تحب تلبسها دائما تاع الاستعمال اليومي. صافي ال gourmette والسلسله يستير، والمناقش تاعها ثاني تاع كل يوم، والسلسله ثاني تاعها ثاني ما شاء الله. ها هاي السلسلة تاعها تعمر العين وشابه، même اللي تحب دير فيها كش motif ولا يجيك كش motif هكا يجي فيها في الوسط. ها هذه خوتنا complet دارت 19 مليون و400، دارت 19 مليون و400. وكاين موديل واحد اخر، كاين موديل واحد اخر دوك نوري لكم خوتنا، يجي بالبابيون ثاني شابه شابه وصحيحه وما شاء الله وكاع. ها هذه السعر تاعها خوتنا دارت 28 مليون و700، 28 مليون و700 Cartier بال gourmette. وشنو هي حاجة ثانية صحيحه و solide ما شاء الله تاع الاستعمال اليومي. هذه خوتنا دير 28 مليون و700، دارت 28 مليون. 1700. مرحبا، عندكم سلسلة quartier promo. شحال خويا الجرام؟ سعر الجرام خاوتنا راهو من مليون و50، مليون و80 الف وطلع. خاوتنا، هذه اللي كنت نقول لكم عليها تاع ال quartier بال papillon، حاجة شغل ال quartier في التحلاب كما يقولوا. ها داروا لها motif هنايا والناقش، ها فيهم ثاني motif، شوف باش يبان لكم. ها خاصني سلسلة تاع الكراع بال motif، شحال؟ ما فهمتكش. ها هادو مناقشها، وهذه السلسله، وهذه ال gourmette. خوتنا، هذه complet دارت 28 مليون و700، دارت 28 مليون و700، حاجة solide ما شاء الله وصحيحه. ها لا لا، وتاع الاستعمال اليومي، ها تاع الاستعمال ما حبش يدخل. حاجة ما شاء الله خوتنا، بزاف شابه. même خوتنا كاينين واحد les modèles، كاين ثاني هذه l'américaine ثاني، كاين بزاف اللي وصونا عليها l'américaine، فيها السلسلة ومناقش والخاتم. هذا ماضي كان. ال gourmette. خوتنا، شوفوا ال gourmette والخاتم والمناقش والسلسله، هادو كامل خوتنا شحال دير هذه؟ خوتنا دير 41 مليون، هذه دير 41 مليون و200 الف، 41 مليون و200، فيها السلسلة والمناقش والخاتم والسلسله. هذه complet. اللي تحب تدي زعما نقولوا السلسلة وال gourmette نبيعوها، تحب تدي السلسلة والمناقش ثاني ما كاش مشكل. المهم زوج صوالح نقدروا نبيع لكم زوج صوالح، حتى في تاع l'américaine، حتى في تاع ال quartier ما كاش مشكل. ها حتى تاع مثلا كاين تحب السلسلة بالمناقش نبيعوا لها، تحب السلسلة بال gourmette، تحب ال gourmette بالمناقش، معناتها نبيعوا زوج صوالح، ما كان حتى مشكل. هذه هي. زيد زيد يا بوزيد، زيد يا بوزيد. كاين les trios ثاني، والله ما عرفت واش نقول لكم. ثاني واحد les parures ثاني كاينين. معليش خوتنا، باش ما نطولوش عليكم برك نوري لكم هادو. السلام عليكم، الله يخليك، عندك سلسلة المستعمل؟ في المستعمل ما كاش يا اختي، même المستعمل اختي ولا غير كي يجي ما يطولش. المستعمل بزاف يحوسوا عليه وما راهوش بزاف وراهو قليل، حتى هو راهو غالي ثاني خاوتنا، حتى المستعمل راهو غالي. بسمه تاع الرجلين، كاين واحد الخلخال حبيتي، كاين هذا خلخال تاع الرجلين. ها شوف، ها هذا تاع الرجلين، ها هذا هو الخلخال تاع الرجلين. شوفي ها كيفاش يجي. ها هذا حنا جبناه في الحقيقة على اساس gourmette، حيا حتى مشتريه شرات وداتو للدار، ما كي جات من الغدوه ذاك قالت لنا بلي هذا تاع الرجلين ماشي تاع اليدين. شحال واعرة تشري حاجة تقول لك تاع على اساس تاع اليدين وما تلقاها تاع الرجلين. ها خوتنا شوفوا، كاين هذا، ها هذه في البوله هذه، وهذه جيك شغل doublé. هذا شباب شباب ما شاء الله، شباب بزاف هذا تاع الرجلين. دوك يدوا التعليقات تقول لك حنا لبسنا تاع اليدين باش نروحوا تاع الرجلين، حنا ما لحقناش على تاع اليدين نروحوا نشرو تاع الرجلين. يعني نقول لها ما تقلقيش اختي، ما تقلقيش، معليش، كاين اللي جرى تاع اليدين وربي رزقها وطالها الخير الله يبارك، زاد جرى تاع الرجلين. ما تشري تاع الوذنين وتشري تاع كلش كاع، تشري ديك اللبسه اللي اللبسه complet هذيك تاع الذهب فيها 2 كيلو ذهب. كاين كل واحد ورزقه يا خوتي. ها هذه تاع الرجلين. المسيبعات عندكم؟ ما عندناش مسيبعات اختي في الوقت الحالي، والله ما عندنا مسيبعات، المسيبعات ما كاش، والله ما كاين pour le moment، ما كاش المسيبعات. خوتنا بارك الله فيكم، انا راه عندي مشاهد واحد راه طالع، ماهوش طالع مشاهدات بزاف، الله اعلم علاه، معليش. ولكن خوتنا نقول لكم برك انه المحل تاعنا راهو في دائرة ودعلاي ولاية البليده. نشكروا كامل خوتنا اللي جاونا اليوم، جاونا من خارج الولاية، جاونا من سطيف مشتريه ما شاء الله، الله يبارك منورين، وجاو لنا ثاني من منين جاونا واحد المشتري ثاني، واحد العائلة ناس كبار شوية من وهران 31، وجاو ثاني من تيزي وزو. الله شباب بزاف هذا تاع الرجلين، شباب تاع الرجلين شباب بزاف، هذاك قوة ما شاء الله. معناتها اللي سبحانه ربي سبحانه قدرها وتشري ما شاء الله. يا عمري شحال شباب الخلخال، الله يبارك يبارك فيك. السلام، شحال راهو الجرام؟ اجب من فضلك، طاليان ولا local؟ شوفي اختي، سعر الجرام راهو على كل سومه اختي، سعر الجرام راهو من يدير من مليون، راهو يدير. من 1,050,000، 1,080,000 وطلع راهم كاين. خيط الروح ما كاش، خيط الروح لحد الان ما عندناش في الوقت الحالي، ما كاش. شحال راه الخلخال؟ شحال دار؟ دوك نقول لكم شحال دار الخلخال. 72 هادو خاوتنا شحال دارت الخلخال؟ خاوتنا دارت 9 ملايين الخلخال. تعيش خواتم لويزا مع السعر وال motif، ربي يجازيك. خواتم لويزا مع السعر وال motif، الخواتم عندي، ربي يحفظك ان شاء الله يبارك فيك. خوتنا هذا الخلخال دار 9 ملايين، هذا دار 9,200,000، ها دار 9,200,000. الاسم تاعو خاوتنا دوك نقول لكم الاسم تاعو ان شاء الله نقراه بفرونسي، انا بفرونسي ضعيف بزاف. هاياك اسمه ساهل، اسمه تيفاني خاوتنا، الاسم تاعو تيفاني. ها هذا الاسم تاعو تيفاني، مكتوبة هنايا bon، مكتوبة تيفاني ومكتوبه bon هذه الكلمة بفرونسي ماشي مليح تهضروها بفرونسي. motif تاع امريكان شحال كاين خاوتنا؟ الخلخال دار 9,200,000. خاوتنا بارك الله فيكم، نشكركم على المتابعة خاوتنا، ونشكر كامل المتابعين تاعنا وبارك الله فيكم. ونذكركم ان المحل متواجد في دار اللايق ولاية البليده، رقم الهاتف تاعنا 06 74 65 50 19. خاوتنا بارك الله فيكم، نشكركم والسلام عليكم.